ربنا للكورة ممكن يخسرنا حاجات كتيرة قوي. يخسرنا موعدنا مروان، خسرنا أكل عيشنا، يخسرنا عزومات رمضان عشان كله قاعد مستني رامز وحضرتك مستني الماتش. بقول لك ايه، ده اخر ماتش بقى عشان خطيبتي بقى نص ساعه في الكوش. مش كمل البيست ولا ايه؟ نكمل وننسى. يخسرنا حب حياتنا، يخسرنا حياتنا، بس برضه هنفضل نحبها. عشان كده احنا قررنا نعمل برنامج كوره لكل المجانين اللي زيي. ولو جاي تتفرج عشان مستني تحليل او تكتيك، احب ابشرك ان انت في المكان الغلط، عشان احنا جايين نرزع.